السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قمت فيما مضى بتسجيل توتوريال بسيط عن أساسيات برنامج الإنديزاين. تجدون الرابط للمقطع في الأسفل، إلا أنه لسبب ما فإن صوت التعليق لم يكن واضحا تماما، وكان من الممكن أن أقوم بإعادة تسجيل الصوت، لكنني وجدت أنه من الأسهل أن أقوم بخدعة بسيطة باستخدام أدوبي بريمير لإعادة المياه إلى مجاريها وحل المشكلة. إليكم الخطوات. بعد فتح البرنامج نقوم بفتح مشروع جديد بالضغط على فايل New Project. نسمي البروجكت الجديد بالاسم Sound ونضغط OK. نضغط على فايل Import ليتم استيراد الملف، وبعد استيراده نقوم بسحب الملف إلى التايم لاين من البروجكت بانل. نشغل المقطع بالضغط على زر التشغيل، ونلاحظ أن الصوت ضعيف للغاية، بالكاد يصنع. عليه نغير بواجهة البرنامج بحيث تتلائم مع الغرض من الموضوع، وهو تعديل الصوت. نختار Windows Workspace Audio. نلاحظ أن الواجهة تغيرت. نحدد بالضغط على المقطع الصوتي أسفل مقطع الفيديو، ومن ثم نضغط على Dialog. تظهر لنا القائمة التالية. نضغط على Preset لتظهر لنا مجموعة من الخيارات الجميلة والتي سنجربها معا تباعا. نختار Balanced Male Voice في البداية. نشغل المقطع لنلاحظ تغير على الصوت بشكل واضح. 20 عاما، وهو برنامج مشابه للبرامج التي كانت تستخدم في هذا المجال. نذكر على سبيل المثال PageMaker كواك إكسبريس، والتي كانت منصة لنشر الكتب والمجلات والملفات التي تحتوي على عدد صفحات كبير نسبيا. نجرب عدة خيارات حتى نصل إلى المطلوب. كان هذا توتوريال اليوم. لا تنسوا تعملوا لايك، شير، سبسكرايب، وشكرا للمتابعة. كان معكم وليد رجب، في رعاية الله.